إذا لورا بها شيء قوليلي. شو بها لورا؟ لورا يأساني. طلع خاطب. خاطب؟ شو؟ ايه خاطب. أنا خطيبته وبعد كم يوم بصير مرته. فيفيان رح تجن. معقول يعني اللي عم يعمله؟ شو بدك؟ وسام منه قادر ياخد قرار. صدقيني مش هيك. كلكن هيك. أنا بحبها لورا. أنا قلبي نقزني. ألو ألو سعاد. آخر الليل. شو بدي أقول له؟ ندمانة على الساعة اللي عرفتني فيها عليه؟ يوميا بعد الأخبار على MTV.